تحية الإسلام الخالدة، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أرحب بكم في رحاب جامعتنا العزيزة، الجامعة الأثرية التي لا تغيب عنها الشمس، ومع إذاعتنا الصباحية لهذا اليوم المبارك، راجين من الله العلي القدير أن تجدوا في طياتها المتعة والفائدة. أيها الفضلاء، الحياء لا يأتي إلا بخير، بل كله خير. وكان نبينا وحبيبنا بأبي هو وأمي أشد حياء من العذراء في خدرها. ومن أقواله في الحياء: الحياء من صفات ربنا جل في علاه، وهو نوع آخر يليق بشأنه، لا تدركه الأفهام ولا تكيفه العقول. وخير بداية لكل بداية آيات عطرة من القرآن الكريم يتلوها على مسامعكم الطالب وسيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل. ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون، ووجد من دونهم امرأتين تذودان. قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء، وأبونا شيخ كبير. فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني 8 حجج، فإن أتممت 10 فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل. لن تخش عاقبة الليالي فافعل ما تشاء، فلا والله ما في العيش خير، ولا الدنيا إذا ذهب الحياء. جزاك الله خيرا وأحسن الجزاء. والآن هيا بنا نقتطف وردة من السنة النبوية يتلوها على صاحبها أفضل الصلاة وأتم التسليم. والطالب سجاد. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد،
روى الإمام محمد بن إسماعيل البخاري في صحيح وبه قال حدثنا آدم قال حدثنا شعبة عن قتادة عن أبي السوار العدوي قال سمعت عمران بن حسين قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الحياء لا يأتي إلا بخير. فقال له بشير بن كعب مكتوب في الحكمة إن من الحياء سكينة. فقال له عمران أحدثك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وتحدثني عن صحيفتك. يعيش المرء ما استحيا بخير ويبقى العود ما بقي اللحاء. جزاك الله خيرا وأحسن الجزاء. والآن حان الوقت لنستمع لكلمة هذا الصباح يلقيها الطالب قاسم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اعلموا رحمكم الله أنه على حسب حياة القلب يكون خلق الحياة، فكلما كان القلب أحيا كان الحياء أتم. أيها الإخوة الكرام، قبل أن نقدم لكم هذا الموضوع أشتمل لكم هذا بالنقطتان: الفقرة الأولى حقيقة الحياة، والفقرة الثانية أنواع الحياة. أولا حقيقة الحياة: إن الحياء خلق يبعث على فعل كل مليح وترك كل قبيح، فهو من صفات النفس المحمودة، وهو رأس مكارم الأخلاق وزينة الإيمان وشعار الإسلام كما في الحديث: إن لكل دين خلقا وخلق الإسلام الحياء. فالحياء دليل على الخير، وهو المخبر عن السلامة والمجير من الذنب، كما قال الإمام وهو ابن منبه رحمه الله: الإيمان عريان ولباسه التقوى وزينته الحياء. وقيل أيضا: من كساه الحياء ثوبه لم ير الناس غيبا. وقال الشاعر: حياؤك فاحفظه عليك فإنما يدل على فضل الكريم حياؤه. إذا قل ماء الوجه قل حياؤه، لا خير في وجه إذا قل ماؤه. ونظرا لما للحياء من مزايا وفضائل، فقد أمر الشرع بالتخلق به وحث عليه، بل جعله من الإيمان، كما في الصحيحين أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الإيمان 79 شعبة، فأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. وقيل في الحديث أيضا: الحياء والإيمان قرنا جميعا، فإذا رفع أحدهما رفع الآخر. أيها الإخوة الكرام، إذا رأيت في الناس جرأة وبذاءة وفحشا فاعلم أن من أعظم أسبابه فقدان الحياء، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحي فاصنع ما شئت. وفي هذا المعنى يقول الشاعر: إذا لم تخش عاقبة الليالي ولم تستحي فاصنع ما تشاء. يعيش المرء ما استحيا بخير ويبقى العود ما بقي اللحاء. والفقرة الثانية أنواع الحياة. قسم بعض العلماء الحياء إلى أنواع، ومنها: أولا الحياء من الله، ثانيا الحياء من الملائكة، ثالثا الحياء من الناس، رابعا الحياء من النفس. أولا الحياء من الله، حين يستقر في نفس العبد أن الله يراه، وأنه سبحانه وتعالى معه في كل حين، فإنه يستحي من الله أن يراه مقصرا في فريضة أو مرتكبا لمعصية، كما قال الله عز وجل: ألم يعلم بأن الله يراه. وقال في مقام آخر: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. وفي الحديث قال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه: استحيوا من الله حق الحياء. فقالوا: يا رسول الله إنا نستحيي. قال: أليس ذاكم؟ ولكن من استحيا من الله حق الحياء فليحفظ الرأس وما وعى،
والبطن وما وحى وليذكر الموت والبلاء ومن أراد الآخرة ترك زينة الدنيا فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياة. ولله در القائل وإذا خلوت بريبة في ظلمة والنفس داعية إلى الطغيان فاستحيي من نظر الإله وقل لها إن الذي خلق الظلام يراني. ثانيا الحياء من الملائكة. قال بعض الصحابة إن معكم من لا يفارقكم فأكرموه فاستحيوا منهم أكرموهم. وقد نبهه سبحانه وتعالى على هذا المعنى بقوله وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. وقال شيخ الإسلام ابن القيم رحمه الله أي استحيوا من هؤلاء الحافظين الكرام وأكرموهم وأجلوهم. وإذا خلا أحدهم يقول أهلا بملائكة ربي إني لا أعدمكم اليوم خيرا خذوا على بركة الله ثم يذكر الله. ثالثا الحياء من الناس. عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال لا خير في من لا يستحيي من الناس. وقال إمام المجاهد رحمه الله لو أن مسلما لم يسم من أخيه إلا أن حياؤه يمنعه من المعاصي لكفاه. وقد نسب النبي صلى الله عليه وسلم هذا الحياء على أفعال المرء وجعله ضابطا وميزانا فقال ما كرهت أن يراه الناس فلا تفعلوا إذا خلوت. رابعا الحياء من النفس. من استحيا من الناس ولم يستحي من نفسه فنفسه أخص عنده من غيره. فحق الإنسان إذا هم بقبيح أن يتصور أحدا من نفسه كأنه يراه. ويكون هذا الحياء بالعفاف وصيانة الخلوات وحسن السريرة. وقال بعض السلف من عمل في السر عملا يستحي منه في العلانية فليس لنفسه عنده القدر. فيا إخوة الكرام إن الحياء تمام القرم وموطن الرضا وممهد الثناء وموفر العقل ومعظم القدر. اللهم رزقنا الله وإياكم كمال الحياء والخشية. وأخيرا أختتم موضوعي بقول الشاعر إني لأستر ما ذو العقل ساتره من حاجة وأميت السر كتمانا حاجة دون أخرى قد سمحت بها جعلتها للتي أخفيت عنوانا. إني كأني أرى من لا حياء له ولا أمانته وسط القوم عديانا. والسلام عليكم. أيها الحفل الكريم إن من أساليب الخطاب الناجح مع التشويق وجذب الانتباه أسلوب الحوار كما أنه الشأن في نصوص القرآن الكريم والسنة. ولذا خصصنا هذه الفقرة لحوار حول موضوع الحياء بين الطالبين عبد الخالق وعاطف فليتفضلا مجديين مشكورين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف الحال يا أخي الكريم؟ الحمد لله خيرا. وكيف أنت يا حبيبي؟ الحمد لله. يا أخي إني أراك حزينا خارج البيت لماذا؟ نعم يا صديقي إن في الأسواق كثير من النساء وحجابهن غير شرعية. يا أخي هذا هو السبب فقط. أنا أستحي أن يقع بصري على نساء غير محجبات. أتستحي وما هو الحياء؟ نعم يا أخي الحياء شعبة من الإيمان. هل يجب الحياء على كل مسلم؟ نعم يا أخي. من أي شيء؟ أولا أن يستحي المؤمن عن رب العالمين لأنه أحق أن يستحيا منه. جزاك الله خيرا لقد استفدت منك كثيرا. ما شاء الله. مع السلامة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم إن من الشعر لحكمة وإن من البيان لسحرا فلترويح قلوبنا وقلوب السامعين أدعو الطالب عابد لينشد لنا ما أعده من الأبيات. إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني فكيف أجيب يا ويحي ومن ذا سوف يحنيني أسلي النفس بالآمال من حين إلى حين وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد تكفيني كأني قد ضمنت
الذي قدمت في دنياي ينجيني فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني فيا رباه عبد تائب من داس يأويني نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيهديني أتيت إليك فارحمني وتعطل في موازيني وخفف في جزائي أنت أرجى من يجازيني. هنا قد وصلنا إلى نهاية هذه الإذاعة المباركة. نرجو أن تكونوا قد استمتعتم معنا في هذه الآونة المباركة، وإلى اللقاء في طابور القادم. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.